واليوم هو اليوم موعود اللي هو الجمعة، عندي التجنيد غنمشيو ليه دابا. غنهبطو غنضربوها بشي فطور خفيف، دايرين ليا مع 7 نمشيو عندهم بيكار حسن. موطور غياكل ليا واحد 300 ريال سمعنا عليها. الله ما يقبلوناش، قبلونا هي هذيك. كاين الفيديوهات لا والو، قبلوناش عندكم الزهر، كاينه 3 الفيديوهات في السيمانة. يلاه نخليكم دابا نهود. شوف معايا، الله رجعنا l'entraînement، خصنا نضربوها في شي فطورنا. غادي 5 5 كلشي فطور مهور. هاي الحديدة باش نمشي نفوق بعدا. هذا اللي كيطيح ليا، طيح لك تبرك على الحديدة. صافي ناضية، انا جايلك. هي اكبر تخويرة هي تكون نايض باغي تفطر تلقى الحليب شربوه لك البارح. يلا ها هو كيدوي، نمشي نضرب ديال مو شي تصرفيقة دابا. اش الحليب شكون قال لك شربو نتايا؟ فين؟ والله ما شكون قال لك شرب داك الحليب؟ والله ما كنت عارف. قلت لكم خاصني ندبر في شي فطور مهور، ما كاين لا فطور مهور لا والو. ندير قهوة، ندير نسكافي تسخن، الماء يسخن ياك، نصايب شي نسكافي وصافي ناكل شي لعيبة دغيا. 6:15 نكون خارج. دابا ال plan مقود، هو قال لي منك ناري تشا ولا شنو هي هادي؟ ال plan مقود حتى شنو نضاضر كيولاو، قال لي كتحيد السروال فاش كتدخل عندهم لداخل، واش بصح ولا ما عرفتش. المهم خليكم دابا نمشي نضرب الطوالة حتى للمدينة، يوليو محيدين لي التليفون ولا شي لعيبة، راكم عارفين كاس. يلاه ان شاء الله. والله ما كتبان شي زفته الهربه. شو كي كتبان الضبابه كما بحال طلعت للسحاب، ترى الهربه نهار عالمي. طلعت الموتور دابا عند واحد في المدينة قديمة، واحد الكراج قليل اللي عارف، ولكن السينريه بان لي بنادم مجموع على الشات. نصورهم ليكم على غفلة، ما يبغيونيش نصورهم واقيلا ما عرفتش. ترى بنادم بزاف جاي، بنادم باغي يمشي. انا الشكاره يتسحبوني اسف فاش اللعيبة راه فيها power bank. قضية منكوحه، يهزونا في واحد الكار وقال يجمعوا groupe groupe وغيديونا هاربه خوادج. هما كيجمعوا فيهم، راه هو الكار غيجي يدينا من الليل. خوتنا غاديين يشدوا الصف، باش يشدوا معاهم الصف. ترى الهربه في هاد ال stage الاخر، بنادم جاي معول وانا جاي كنفلوغي. التليفون قال لك ممنوع، خاصني نرجع عند ال gardien اللي حطيت عنده الكالا، طالبه بالرجوله لا بغى يخلي عنده التليفون. الله فين غادي بيا خويا، فين غادي بيا، فين غادي بيا خويا، فين غادي بيا، فين غادي بيا خويا، فين غادي بيا، فين غادي بيا خويا، فين غادي بيا. ها هما بنادم باقيين كيتسناو والديهم. شوف انا راه غنمشي واحد البلاصة ونعاود لكم كلشي شنو وضع، باقيين كيتسناو فيهم لداخل. الحياة كازا شكون هادي؟ غنطرقو شي واحد شريو شي عصيره من هنا عاد نمشيو. المهم الخوت غنعاود لكم كلشي من الاول. دابا ملي كتدخل من الباب كاينين شي وحدين جايين بعائلات ديالهم، راه جاي شاف بيكالا كما تشوف، كاين شي وحدين جايين بالعائلات ديالهم بقاو كيتسناو حدا برا. انا سمعت اللعيبة يحيدوا لي التليفون، كان عليا ندخل التليفون، سمعت اللعيبة يحيدوا التليفون وانا التليفون شديته وانا عطاي واحد العساس gardien في مدينة قديمة. المهم دخلونا داروا لنا الصف، كياخذوا من عندك الوراق وداك الشيء، كتقيد، كتبقى تسنى واحد ساعتين، عرفتي ساعتين وانت واقف. ضراتني رجلي ومشكلة، كلشي كان باغي يمشي للتجنيد، كيسولوهم على الوراق، بنادم باغي يمشي للتجنيد. وانا جايب معايا اعفاء ما بغيتش نمشي لهم، جايب معايا اعفاء ما بغيتش نمشي لهم. وبنادم كيقول لك حكا لا ما مشيتيش للتجنيد غتضيع فرصة العمر، لا التجنيد هو هذا. ترى دخلت انا داخل كنضحك عليهم، عندي اعفاء. والمشكلة فاش مشينا دوزنا عند الطبيبة كيدوك من تما، فاش كتقيد كتبقى مريح كيدوزوك عند الطبيب. الطبيب حكا كتسمع حكا غينصل لك السروال، غتبقى بال caleçon هادي غيحيدوا لك. دخلت عند الطبيبة هي الاولى كتعبرك فوق الميزان، تعبر لك فوق الطول، فيها متر 77 حاطين لي متر 71 و60 كيلو في الميزان، بيكارا باقا في بلاصة، حاطين لي 60 كيلو في الميزان. وفاش كتمشي تشوف كتقول لك حيد نضاضر شوف بعين ودير بعين. انا بقيت كنقمر عليها، قال شحال حطات لي في الشوف، حطات لي ثلاثة في اليمنية وأربعة في اليسرية الهربة. دخلت عند الطبيبة الأخرى قالت لي أوت كتشوف ثلاثة في اليمنية وأربعة في اليسرية، قالت لي كداب، ما بغاتش تعطيني إعفاء ديما، قالت لي سير انا نعطيك إعفاء ديال عام لا بدلتي الرأي ديالك جي. يلاه شو مع هاد، بقينا معاهم عاوتاني واحد نص ساعة، وبنادم كيسولها على الغدا، بنادم فيه الجوع حابسين عليك كلشي. بقينا معاهم شي نص ساعة وما يخرجونا انا واحد الدري قايلين سيروا بحالاتكم. الدراري الاخرين ولا الدريبه، تلاقيت مع ولاد الدريبه حتى هما باغيين يمشيو للهربه. ترى باقي بلا فطور، مشيت شريت واحد العصير ب 100 ريال ونضربو دابا هني جيت للبحر. شدني مضبه، بنادم جايبها صاحبتو كيقبس، شو الضبابه الهربه، راه شو الطريق كيجي فيها في البديه. ناري الحياة والله حتى الحياة دابا ارتاحيت، كاينه الفلوقات. يلا وصلت، شكي وليت نضرب في شي دويشه 5 5 ومبقيتش عارف راسي شنو كنقول. يلا جيت الدار قبيلة رحت واحد التدويشه بدلت راه عييت. يلا الخوت اللي عجبكم vlog قبل ما تمشيو هبطوا فرقعوا ليا subscribe، بارطاجيو vlog مع عشرينكم. ها هو خونا اللي ما خلانيش نفطر في الصباح، دابا يلا غنفطر من قبيلة. دابا شحال الساعة؟ شي 3:30 ولا 4. راه شو النهار كي دوزناه من A حتى Z. دابا غنمونطي لكم هاد الفيديو غنلوحو حيت بنادم باغي. شي علاش ما كنصورش فيديوهات في الصباح؟ سمع الصداع. المهم تهلاو الخوت.